العاشرة تماما بتوقيت العاصمة أسمرة. إلى حضراتكم نشرة الأخبار مستهلة إياها بأهم وأبرز العناوين. إصابة 4 مواطنين بكورونا اليوم. جهود لتأمين صحة الحيوان في الإقليم الأوسط. دعوة لتعاون الشعب بهدف مكافحة قطع الأشجار في تسني. مسلحون يحررون 240 معتقلا من أحد السجون وسط نيجيريا. رئيس الوزراء الإسرائيلي بنتي يلتقي السيسي خلال زيارته لمصر. وتغيير المناخ قد يدفع 216 مليون شخص للهجرة بحلول عام 2050. مرحبا بكم إلى تفاصيل النشرة. إعلان وزارة الصحة: أظهرت الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم في مركز العزل في الإقليم الأوسط إصابة 4 مواطنين في أسمرة بفيروس كورونا. في غضون ذلك شفي مواطن واحد كان يتلقى الرعاية الصحية في الإقليم الأوسط، وبهذا بلغ عدد المصابين بفيروس كورونا في البلاد حتى الآن 6615، وتوفي 40 مريضا، فيما لا يزال 6 مرضى يتلقون العلاج في المستشفيات. وزارة الصحة 14 سبتمبر 2021. أعلن فرع الثروة الحيوانية في الإقليم الأوسط تواصل الجهود لتأمين صحة الحيوان وتوفير العلف للمواشي. وأوضح مسؤول الفرع السيد مانئيل هايلي أن الجهود تبذل إلى جانب التطعيم لتأمين صحة الحيوان لتنمية منتجات العسل والبيض والألبان ومشتقاتها واللحوم. وأشار إلى أن الفرع يعمل بتوظيف الخبراء في مديريات بريخ وسرجقة وقلا نفحي وأسمرة، وتشجيع المزارعين لتنمية العلف الأخضر وتهجين الأبقار المختارة. وذكر إقامة المحميات في مديريات بريخ وسرجقة وقلا نفحي وضواحي أسمرة، مشيرا إلى توزيع أكثر من 161 ألف من الفراخ منذ عام 2020 بأسعار مناسبة، وتوزيع المناحل للمزارعين. وأوضح إنتاج مربو الأبقار والنحل أكثر من 3.8 مليون لتر من الألبان و300 ألف كيلوغرام من العسل و306 مليون بيضة في الأشهر الستة الماضية. وذكر تطعيم أكثر من 3200 من الأبقار وأكثر من 55 ألف من الماعز والأقنام ضد مختلف الأمراض عام 2021. ودعا المزارعين لاتباع إرشادات الخبراء لرفع الإنتاج وتلبية احتياجات السوق. أفاد مزارعو مديرية دباروا بأن الجرارات التي قدمتها لهم مؤسسة المواشي والغلال فرع حلحلة منذ فترة الصيف أسهمت كثيرا في أنشطتهم الزراعية. وأوضح المزارعون حراسة أراضيهم جيدا لتوفير الجرارات من فترة التمهيد وحتى الزراعة، ويتوقعون حصاد محصول وفير لتواصل هطول الأمطار. وذكر مسؤول الآليات في المؤسسة فرع حلحلة السيد موسى عمر أن الحكومة تعمل إلى جانب التنمية الزراعية في حلحلة خصصت 6 جرارات للمزارعين للعمل من فترة تمهيد الأراضي الزراعية وحتى الزراعة. وقال إن خفض التعرفة بمستوى النصف ساعد المزارعين كثيرا، مشيرا إلى توفير الحاصدات والدقاقات بتعرفة مناسبة في فترة الحصاد. دعت سلطة الغابات والحياة البرية في مديرية تسني لتعاون السكان للحد من القطع الجائر للأشجار بهدف أغراض زراعية واستخدامات منزلية لتأثيرها السلبي الكبير على البيئة والحياة البرية. وأوضح مسؤول السلطة في تسني السيد ياسين محمد أن الوضع أصبح مقلقا ويجب اتخاذ إجراءات عاجلة لوقف قطع الأشجار الخضراء للفحم والحطب.
وذكر أن الأشجار المستوطنة تقتلع وتنتشر مكانها أشجار المسكيت سيسيبان، وانخفاض الحيوانات البرية من استمرار قطع الأشجار، مشيرا إلى أن الحرائق التي يتسبب فيها المزارعون والرعاة تزيد الطين بلة لدمار الغابات. ودعا للدفع بأنشطة التشجير الواسعة ودعم جهود وزارة الزراعة للتشجير بالقدرات البشرية والأدوات. وأشار إلى ضبط سلطة الغابات والحياة البرية في مديرية تسني 500 كنتال من الفحم. قدم مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في معاني اللوازم الدراسية التي تكفي للسنة الدراسية ل78 طالب محتاج يوم 7 سبتمبر. وأوضح مسؤول المكتب السيد تخلة زايد أن الدعم يأتي في إطار العون السنوي للطلاب لمواصلة التعليم. وشكرت الأسر التي تلقى أبناؤها الدعم بالمساعدة التي تقدمها الحكومة. تبرع أعضاء شركة حارات للمواصلات العامة بالدم للمرة الثانية. وذكر بنك الدم الوطني أن أعضاء الشركة تبرعوا جماعيا ب44 كيس دم يوم 14 سبتمبر. وأوضح المسؤول الإداري في شركة حارات السيد موسى جزائي أن أنشطة التوعية المستمرة لها دور كبير لتثقيف المجتمع، منبها بأن التبرع بالدم يجب ترسيخه كثقافة لا يحتاج للدعوة. سيداتي سادتي، هذه كانت أخبارنا المحلية. فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. ابقوا معنا. مرحبا بكم مجددا. اقتحم مسلحون نيجيريون سجنا في ولاية كوجي بوسط البلاد ليلا وحرروا مئات السجناء، كما أعلن متحدث باسم مصلحة السجون. ولم تتضح هوية المسلحين، لكن وسط وشمال غرب نيجيريا يشهد منذ سنوات هجمات عصابات إجرامية. وأوضح المتحدث فرانسيس إينوبور في بيان تعرض مركز كابازو الحراسة الأمنية المتوسطة بولاية كوجي لهجوم من قبل مسلحين ولم تعرف هوياتهم، قاموا بتحرير 240 نزيلا بالقوة. لكن المسلحين اقتحموا السجن الذي كان يضم 294 نزيلا حينذاك، بينهم 224 ينتظرون محاكمتهم. وتواجه قوات الأمن النيجيرية تمردا جهاديا مستمرا منذ 12 عاما في شمال شرق البلاد، واضطرابات انفصالية في جنوب شرق البلاد. في زيارة هي الأولى من نوعها منذ 10 سنوات، استقبل الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي في شرم الشيخ على البحر الأحمر رئيس الوزراء الإسرائيلي نفتالي بنت في محاولة لإحياء مباحثات السلام وفق ما أعلنت الرئاسة المصرية. وكتب المتحدث باسم الرئاسة المصرية بسام راضي على صفحته الرسمية على فيسبوك أن اللقاء يتناول التباحث حول عدد من الموضوعات الثنائية بين الجانبين في مختلف المجالات، وكذلك سبل وجهود إعادة إحياء عملية السلام، فضلا عن مستجدات الأوضاع على الساحتين الإقليمية والدولية. وأدت القاهرة دورا حيويا في مايو عندما نجحت في التوسط لوقف إطلاق النار العنيف الذي استمر لمدة 11 يوما بين إسرائيل وحماس، ونتجت عنه أضرارا بالغة بقطاع غزة المحاصر.
وللتذكير تأتي محادثات السيسي وبنت فيما ذكر وزير الخارجية الإسرائيلي يائير لابيد بأهمية الدور المصري في معرض طرحه خطة لتنمية غزة تستهدف تحسين حياة المواطنين في القطاع مقابل أمن إسرائيل. أعلن البنك الدولي أن 216 مليون شخص حول العالم قد يهاجرون بحلول العام 2050 هربا من الآثار السلبية لتغيير المناخ مثل انخفاض الإنتاج الزراعي وشح المياه وارتفاع مستوى البحار، وهي ظاهرة يمكن عكسها. ونشر البنك الدولي تقريرا يستكمل أول تقرير من نوعه صدر في العام 2018 ركز على 3 مناطق في العالم: إفريقيا، جنوب الصحراء، وجنوب آسيا وأمريكا اللاتينية. وتوقع يومها تسجيل 143 مليون مهاجر بسبب المناخ بحلول العام 2050 من العالم النامي. النشرة اسمحوا لي أن أذكركم بأهم وأبرز العناوين. إصابة 4 مواطنين بكورونا اليوم. جهود لتأمين صحة الحيوان في الإقليم الأوسط. دعوة لتعاون الشعب بهدف مكافحة قطع الأشجار في تسني. مسلحون يحررون 240 معتقلا من أحد السجون وسط نيجيريا. رئيس الوزراء الإسرائيلي بنت يلتقي السيسي خلال زيارته لمصر. وتغيير المناخ قد يدفع 216 مليون شخص للهجرة بحلول عام 2050. إلى اللقاء.